السلام عليكم. بأشرح تعديل الأصوات في برنامج البريمير. أول شي نسوي إمبورت للصوت وبعدين نسحبه للتايم لاين، نكبر عندنا مساحة العمل حتى نقدر نتحكم فيه بشكل أسهل. أول شي كيف نتحكم في مستوى الصوت، كيف نرفعه ونخفضه من الخط الأبيض، نرفع أو نخفض الصوت. لو نلاحظ طبعا أفضل مستوى للصوت إنه يكون ما بين 12 و6. في طريقة أخرى ممكن نعدل فيه بمستوى الصوت، كليك يمين بعد ما نحدد على المقطع، كليك يمين وبعدين أوديو جين. الشيء الثاني لما يكون عندي صوت في مقطع وما أبغى تكون البداية والنهاية بشكل مفاجئ، أحط عليه إفكت بحيث إنه يدرج لي إياهم. نروح الإفكت أوديو ترانزيشن وبعدين هذا الإفكت نحطه على البداية والنهاية، نتحكم بالإفكت بحيث إن نضغط عليه وبعدين إفكت كنترول، هنا نتحكم بالمدة اللي إحنا نبغاها يكون فيه التدرج. لو تلاحظون تدرج معنا الصوت. طيب لما يكون عندي الصوت منخفض وأبغى أعليه أو أعطيه فوليوم، نروح الأوديو إفكت بعدين فوليوم، نتحكم فيه من إفكت كنترول بحيث إن نرفعه وننزله. نجرب ننزل. الشيء الأخير لما يكون عندي نويز في الصوت، نروح نفس الشيء من إفكت وكنترول إفكت وبعدين إفكت التربل، نسحبه ونحطه على الصوت، بعدين نتحكم فيه من أيضا من إفكت كنترول. شوفوا لما نزيد يزيد النويز، لما نخفض يقل معانا النويز ويقل معانا الصوت. أخيرا أتمنى أنكم استفدتوا. السلام عليكم.